صباح الخير عليكم، صباحكم مبروك. جبت لكم واحد الحريشه ديال البلبوله ديال الشعير، كتجي رائعة وبمقادير مضبوطة، وكل وحده غادي ديرها ان شاء الله وغادي تصدق معاها. هنايا عندي البلبوله ديال الشعير، غادي نشد واحد جوج زلايف ديال البلبوله ديال الشعير. هاد العملية درتها في الليل، يعني مثلا ولا جوج سوايع قبل ترقديها. زدت معاها 3 زليفات ديال الماء طايب وخليتها، غطيتها وخليتها. انا درتها في الليل، ملي نضت في الصباح هنايا ملي نضت في الصباح لقيتها شاربه. زدت عليها واحد ربع كاس ديال زيت الزيتون او الزيت الاخرى اللي متوفر عندكم، معلقه ديال العسل، واحد شوية الملحة، نص معلقه ديال الخميره ديال الحلوى، وزدت عليها جوج زلايف ديال السميده. صافي كنبداو نحركو بصبيعاتنا، كنحركو يعني ماشي كنعلكو ولا، لان الحرشه دائما كما تنقول لكم ما خصهاش تعلك غير بصبيعاتك هكا وتحركي. هنايا باش نقرص درت شوية سميده مع شوية البلبوله. انا البلبوله هذه عندي شوية غليظة، ما توفرتش عندي الاخرى، ما بغيتش نطحنها الصراحة، كتعجبني ديك التقرميشه ديالها. الا بغيتو تزيدوا طحنوها واحد شوية طحنوها، او ديروا ديك الرقيقة شوية المتوسطة. صافي هنايا بديت كنقرص. هذه غير واحد القفاله عندي هذيك ديال الدائريه ديال الحرشه الدايرة، وقلت لي ما نجربها هكا مربعه، وجات زوينة، كتجي منظر زوين. هذا هو الشكل ديالها. هنايا صافي بديت كنخبزها في المقله. هادو شاطو معايا واحد الربعه، قلت لي ما نقرصهم مرة ونديرهم هكا في الفريغو، ودرتها مرة اخرى وصدقت، كتبقى هي الصراحة. درتها في واحد البواطه وجمعتها في الفريغو، شي نهار نتشهى حريشه ولا لقاها واجدة علاش غادي نرميوها ولا نضيعوها. كندير ما بين الوحدة والوحدة كاغ ديال الفران، كنجمعها في واحد البواطه ونخزنها في الفريغو فيما نبغيها نجبدها. هنايا هذا واحد الكيسو كنت شريته من ليدل، الصراحة رائع. بقى لي واحد جوج وحيدات، زدت معاهم شوية الفرماج كيسو وشوية الزيتون مقطع، واي فرماج كان عندكم تقدروا ديروه. كنطيبهم حتى هما الصراحة، حتى هما جاو بنان غزال مع داك الفرماج، عطاه واحد النسيمه غزاله. هذا هو الشكيل ديالهم، اللي عندك عسيله ولا زبيده ولا اللي كان متوفر في الدار كنديروهم وكنستمتعوا بهم في الصباح اولا في العشية في ال goûter. وتنتمنى ينالوا اعجابكم، ومع السلامة الى فيديو قادم.